كيفكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. الفيديو اليوم راح يكون فكرة جديدة بالقناة. يمكن تشوفوني ماني كتير متحمس لأنه عدت الفيديو مرتين. المهم الفيديو راح يكون فكرة جميلة وفكرة جديدة وتحدي من شخص كتب لي بالتعليقات، وإن شاء الله نربح التحدي وشايفين هالعالم أحلى. أوكي، التحدي من حبيبي وسيم ستار. شكرا وسيم ستار على التحدي. وطبعا انت بدك تنفذ الشرط، يعني اذا لما ربحت التحدي مثل ما شايف انا ربحت التحدي، يعني لا انت ما رح تعرف تقرر اذا ربحت التحدي ولا لا، رح تفرجيك اللي سويته. فحاليا انا رح اخذ النيزر ستارز بالتشيست رايت ام دبليو 3 وديليت ام دبليو 3. حاليا رايت ام دبليو 3 بنعملها دروب، فبتلاحظ ان ام دبليو 3 بلشت تنبني. حاليا خلينا نروح شوي بالبنات، يعني هيك تنبني بلوك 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 بلوك. هون مثلا صحيح نسيت، بمناسبة عيد الكريسماس هم بنعمل شجرة كريسماس، شايفين بس باقي لها شوية زينة. ان شاء الله بالفيديو الجاي بفرجيكم زينة. وهذا العالم تعبت عليه كتير، فما فيني انه افرجيكم كل شي بفيديو واحد، حيكون في مفاجآت وكتير اشي حلو، يعني كل نيزر ستارتين بنفرجيكم اياهم بفيديو. وحاليا هاي هيك دبليو بمناسبة وسيم ستار، هاي ام بمناسبة مدى جيمز، وهيك الثري بمناسبة 3000 مشترك. مبروك وسيم ستار 3000 مشترك. وحاليا اذا بدك قيمة بس تكبس على هاي ديليت ام دبليو 3 وتعملها دروب مثل ما نلاحظ. اذا كنت بالجوال بتعملها دروب بالطريقة العادية، اذا كنت بالكمبيوتر بتعملها دروب بالكيو. حاليا بتشوف انه بتروح بلوك بلوك كمان مثل ما عم بنات. وهون بمناسبة عيد الهالوين يعني من فترة حاط انه يقطين مضوي مدري شو، لانه كان في بيدروك فوق فحاجب الضوء كله، فحطيت لايت ممكن. وهون الكوماندات يعني اخذوا مني وقت بس سهلين، يعني كلهم كوماندات بسيطة، شي ستي بلوك، شي يعني اكسكيوت وهيك يعني وكلون، فسهلين كتير. كيل كمان فيه. هلا حاليا انا سويت كدولي، يعني ثواني سويت كتير نزر ستارز، فما فينا يعني واحدة اثنين، فما فينا نعملهم كلهم فيديو واحد، في كتير مفاجآت. فحاليا كمان هون شو كم بدي احكي هون هون في كوماندات كمان، وهون باركور بسيط لما تربح تطلع على نهاية العالم. هاي قصة كبيرة، هي الفي اي بي اد الفي اي بي ريموف، بعدين بحكي لكم اياها بالفيديو الجاي ان شاء الله. وهون المفاجأة يا شباب، نعم هون المفاجأة. ندخل اوكي. حاليا انا غيرت عن النزر كليا يا شباب، يعني عن النزر ما عم اسمه نزر، صار اسمه جراس باث، صار اسمه جراس باس يعني بمناسبته، يعني عالم كله جراس دايموند جولد وجرافل شو غير جرافل، دايموند جولد جرافل ليفز ولوجز. وهون في بوابة بيدروك وكابلستون، بوابة النزر اللي بترجعك على العالم العادي، من العالم العادي للعالم العادي. هون بتلاقي جولد بودزل جولد طبعا العالم مصمم عشوائيا، مو انا مصممه، يعني عشوائيا العالم. في كوماندات الاكسكيوت ات بي فيل وهيك عشوائية تبعية الفيسنج. وهون مثل ما شايفين دايموند، مثل ما قلت لكم في دايموند، في كتير اشياء وفي نار. النار ما عرفت كيف، ما في مالك، لا مو وحده فقلت النار عادي حلو، النار بس مو حلو. وبمناسبة السيرفر صحيح، انا قلت لكم على 25 مشترك بدي اسوي سيرفر. فاول ما نسوي السيرفر راح يكون جيمنج كرافت، السيرفر راح يكون سيرفايفر عادي، بس بمناسبة السيرفايفر راح اسوي انا فيه انه يكون جيمنج، اسوي لكم جيمنج دينجينات وانا افوت معكم فيها. راح اسوي حسابين، حساب الجيمنج والدينجينات والحساب الثاني السيرفايفر. و هذا بمناسبة 25 مشترك. على 50 مشترك بدنا نسوي شو بدنا نسوي سيرفر تاني، بس راح يكون اسم السيرفر باتل رويال كرافت. في السيرفر راح يكون عبارة عن حروب قبائل وكذا وحركات. فما راح احرق عليكم، روح شوفوا، راح يكون فيه كتير شوب بشي اول ما نوصل 50 مشترك. بس يعني اذا سويت سيرفر من 2.5
ما كان في تفاعل انه راح الغي السيرفر، يعني 6 7 مشتركين بالسيرفر اكيد ما راح يكون حلو. سيرفر عليه 15 يعني راح يفوت. انا راح اعمل سيرفر 69 واحد. اول شيء السيرفر راح يكون انه من اتيرنوس، بعدين اذا شفت تفاعل كبير على السيرفر بعمل من بوكت ماين ونفس الارض بنشوف اذا فينا نرفعها. طبعا اذا فينا نرفع الارض من اتيرنوس انا راح احط بالسيرفر مودات وكتير اشياء. طبعا بدي اقتراحاتكم، بدي اياكم تسووا لي تحديات يعني تحديات قويه، مو هيك تحديات فاشله يا شباب. يعني مثلا انا الفيديو الجاي من اللي بعده، يعني المهم بهالشهر بدي اسوي اول كاستم ماب الي، يعني بس بدي اياه يكون كاستم ماب احترافي. بس بدي حد يتحداني، يعني يا يوتيوبر يا مشاهد يا اي حد يتحداني على شيء كاستم ماب، يكون كاستم ماب يعني كبير، او يعني بس مثلا ما يجي اللي يعمل لي ايج وارز ب4 دقائق، اكيد ما راح اعمل ايج وارز ب4 دقائق، راح يكون شيء معقول. ومناسبة عيد الهالوين يمكن لكم حطيت لايتن بامكن، وهون مناسبة عيد الكريسماس بدي انزل مود كريسماس وازين شجرة واعمل كثير اشياء بالفيديو الجاي بتشوفوها ان شاء الله. هون مثل لكم باركور تطلعوا لفوق، وهون ستريت، وهون في اي بي اد في اي بي موف بعدين بفرجيكم اياهم. وهون في البيوت تبعت البيلبي و شو اسمه وهون الحاجز تبع الكوماندز والبلاينج ستريت. وطبعا مثل ما شايفين دول كلهم الكوماندات، بس مقلش العالم شوي من كثرة الكوماندات، بس كوماندات كلها سهلة. سيت بلوك اكسكيوت مثل ما قلت لكم. وعملنا الارضين دايموند هون عشان تكون دايموند ستريت، وهونيك في اي بي ستريت. اوكي شو اسمه نحن بالمناسبة شو يعني نعرفوا انه هون WM3 مناسبة وسيم ستار انه وصل 3000 مشترك. وشو كنا عم نقول يعني شباب، صورت الفيديو من شوي كان مدته 3000 مشترك، كان مدته 11 دقيقة. قعدت احكي واحكي واحكي واحكي، طلع الفيديو بلا صوت. فهلا جيت احكي الفيديو صار 7 دقائق ونسيت كل شي حكيته. يعني شو ليش هيك يعني شباب؟ طلعت حاطط الاعدادات من برنامج انه يعمل لي الساوند ديزبل. طيب ليش الساوند ديزبل؟ صحيح ذكرت شيء لكم يا بداية المقطع انه هذا الفيديو راح تكون دقته اعلى ودقته كلها احلى، بس ما راح انتجه مشان الناس يقولوا انه لما راح تعمل نزر ما راح يكون معك انه بركي قطعت الفيديو وفتت على عالم ثاني او شيء. لا ما راح انتجه ابدا ابدا ابدا. بالمناسبة برنامج المونتاج تبعي اصلا عاطل، فما راح اقدر امنتجه. مثل ما قلت لكم ما راح اقدر امنتجه، والكهرباء ما عم تجي منيح، كل الامور بس سيئة شباب. ف شو كنا عم نقول؟ الفيديو ما راح امنتجه وبالمناسبة الوصف مهم يا شباب. اوكي الوصف مهم، في مفاجأة بالوصف. يلا شو كنت عم بقول؟ والله نسيت. سؤال كنت عم بقول لكم انه ما راح امنتج الفيديو بس ما يقولي انه فوت النظر كذب. انه الفيديو هذا راح يكون انه يمكن مو كتير طويل، بس هو راح يكون فقط فيديو تسليكي بسيط بدون مونتاج، فيديو بس مشان ما يعتبروني انك قطعت خوارزميات اليوتيوب وترفعني فوق. بس انه يعني صحيح اذا شفت تفاعل جدا على هذا الفيديو بدي اضبط الجودة. يعني يا شباب انا كله عم بقول لي الجودة والصوت ومو منيح. انا بدي اياكم توصلوا هذا الفيديو 20 لايك شباب. فيديو طلبت منكم 15 لايك جاب 14. ليش؟ بدي اياكم توصلوا 20 ديسلايك. اوكي كفو 20 لايك عفوا. اوكي قلنا لكم فتنا على النزر، مو فتنا على النزر. صحيح قلت لكم انه بدي اعمل كتير اشياء مثل في بدي انزل مود كريسماس. قلت لكم يا اخي والله في عم شو خلاص يلا باي مو باي. هون في كوماندات صحيح وفيك تفوت من هون هيك. اوكي والله شوفوا صوتي الاسطوري. والله الصوت اوكي.
هون طبعا بيطلع مشان يرجع ينتحر، اللي بيطلع مشان يرجع ينتحر ويرتاح على مزح. اوكي، بتوقع اني فرجيتكم كل شي، بس حاسس الفيديو طلع قصير، ما بعرف ليش. المهم فرجيناكم ستريت هذا، وقلت لكم اني محترف ببناء ستريتات وما ادري شو، وهون الهاجس بين كوماندز والبلينك ستريت كمان قلت لكم والله. طيب اوكي، قلنا لكم عن شجرة الكريسماس المنزلية، مو هيك؟ صحيح حطيت البومكنات انا اللايك بومكن لانه هون كان في بيدروك، قلت لكم ما بعرف اذا قلت لكم. المهم هذا البيدروك هاي نزل ليزك على عالمي. شباب ليش نزل ليزك ما بعرف، كنت قاعد نلعب ما بلاحظ غير صار حريق ونزل شي فجر كل شي. قوم اجا انت البلوكات وحطيت بدالهم وعملت فيل دايموند ومدري شو، بس يلا منيح حطينا وظبطنا. كان عالم احلى بكتير، كنت حاط فيه كتير اشياء. طبعا الفيديو نزل مشان ديسكو سفر على الفضاء، ما نسيته، بس لحتى ترجع العالم لانه انا حاليا بدلت على الابليكيشن، ولما رجع على الاكسترنال ما عم يمشي الحال. طبعا الفيديو صار 11 دقيقة، هلا صار فيني وقف بس ما انا موقف. يلا اتمنى كلكم تفوتوا على الفيديو، توصلونا 25 مشترك باسرع وقت. ويا شباب بليز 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 حطوا شو بتخسروا انت؟ كبسة زر فقط، كأنك فتحت هيك، كأنك عملت هيك ببساطة. يعني لايك واشتراك والله ما راح يخسروكم شيء، اشياء تسعدني جدا جدا جدا. ليش انتوا يعني كلكم ما حد يحط لايك، ما حد يشترك بالقناة؟ طيب ليش تشاهد الفيديو؟ مشان تستفاد وتفيدني. اوكي انا استفاد كمان اذا حطيت لي لايك على فكرة. بالمناسبة الفيديو الجاي راح يكون قناة شخص والله هتسبون علي بس يلا لما افرجيكم اياها قناة شخص بنعمل حملة ديسلايكات عليه. ويلا باي باي.